والله لولا العيب وكلام الناس اني والله لا احجر عليه. وش قلت؟ تحجر على ابوك؟ حسافة عليك يا منصور، صد ما تستحي وتقول هالكلام في وجهي وقدامي. يا جدتي ابوي قاعد يهيننا، قاعد يهيننا. انا كنت حسب مشكلته مع امي وبس، كسر قلبها وقاعد يهينها، قاعد يهينها يا جده، والحين جاي بيكمل علينا حنا، يبي يدخل بيننا الغريب وياخذ حقنا. يا جدتي ابوي ما عاد حاطنا بحساباته ابد. حبيبي ديما ما لها دخل في الموضوع، انا كنت قاعده وشاهده. صدقني ابوك من نفسه اتخذ هالقرار. والله حرام اللي قاعد يصير، بعد كل اللي انا سويته معه وضيعت عمري معه يصير فيني كذا؟ تعال اشتغل معنا في الشركة يا ولدي، اترك حبيبتك يا منصور، تزوج موضي يا منصور، قم وخلي المكان لأخوك يا منصور، راح مت علشان حنا نعيش ونكون راضين يا منصور. حسبي الله ونعم الوكيل. يا ولدي لا تسوي كذا في نفسك، أنا ما بيشوفك في هالحالة ذي. والله أني منكر، أنا لا أبي فلوسه ولا أبي أورثه بعد عمر طويل، بس بعد سنين حياتي اللي عشتها معه وضيعتها معه يروح يرميني برا كذا ولا يسأل عني؟ أنا عارف أن الأهالي دائما يقدمون لعيالهم، لحنا إلا حنا الأبو يطعن في عياله ويهينهم، هذا بدل ما يحميهم ويحفظ كرامتهم. منصور أنت ليش سويت في نفسك كذا؟ وليه سويت فينا كذا؟ ليه وافقت على هالزواج؟ وليه مكمل ورايح في طريق أنت ما تدري وين نهايته؟ بعد الحين وش دخل زواجي باللي أنا قاعد أقوله؟ إذا بتدفن الحقيقة وتخبيها عن الكل ما تقدر تخبيها عني أنا. أنا شايفة الحزن في عيونك، شايفة الهم في قلبك، كله بسبة هالزواج. والله لا همك فلوس ولا ديمة ولا باسل ولا وظيفة ولا غيره. يا ولدي ليش تسوي في نفسك كذا؟ أنا كنت أبي أرضيهم، بس اكتشفت أني ما أقدر أرضي أحد ولا حتى قادر أني أرضي نفسي. يا ليت يا ليت هالكلام ينفع الحين، واجد متأخر متأخر يا منصور.